دابا شوفوا معايا هذا القرع هذا. وصراحة انا هاد المصريين ما كنرتاحش ليهم من بعد ما شجعناهم في دور المجموعات. شوف المدرب ما يستحقش يكون مدرب اصلا ديال مصر. دابا هذا مبرهش في عقله، غادي عند الجمهور ديال الجمهور المغربي وتيستفز فيهم وتيقول لهم كاينه غير مصر زعما. شوف، normalement راه ديال غير ردة الفعل ديال الجمهور المغربي، لان الا شفتوا في دور المجموعات كنا كنشجعوا مصر وواقفين معاهم وبغيناهم يربحوا، ولكن من بعد داك اللقطة ديال البيلاني ديال ماسينا والاعلام ديالهم تيهضر وناض الجمهور ديالهم تيهضر المصري تيقول لك بان مؤامرة ديال القجع وكذا. شوف شوف التبريج دابا، شوف غادي عند الجمهور تيقول لهم كاينه غير مصر زعما، كاينه غير مصر. ومن بعد فاش زيروه خرج في واحد التصريح قال لهم راه الفيديو تفهم غلط، بحال دابا تشجعهم، بحال ما تشجعهم ما والو.